سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هانتوما شوفوا البنات، هذا القفطان هذا جبتو لكم نوريكم كيفاش خدمته. هنايا خدمته ب 18 غرزه، درت فيه الطرز بالرباطي باليد، الطرز في الجناب. هنايا درت الطرز في الكمام البريوه بجوج الالوان. هانتوما شوفوا كيفاش خدمته، جا غزال هاد القفطان هذا البنات. بغيت نوريه لكم باش الا عجبكم تخلوا لي الاراء ديالكم. شوفوا هنا الطريس كيفاش جا. القفيطين هنايا ال col ديالهم مفتوح، السيدة ما بغاتوش داير بالرانده. هانتوما نتمنى يعجبكم وتخليوا لي الاراء ديالكم، تقولوا لي كيفاش جاكم. هنا خدمته بجوج الالوان. هنا هبطت بالسنسوله البنات حتى لتحت، مسدودة القفيطين ما فيه لا فتاحي لا والو. هانتوما نتمنى انه يعجبكم، تخليوا لي الاراء ديالكم. السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.